مشى رمضان، ولكن شي لعيبات ما غاديش نساوهم، بحال اللقطات ديال المسلسل اللي مثل فيهم الحبيب صاحب كبور، خلاها remarquable كما تيقولوا الفرنسيين. خويا مولفين كضحكنا. شاد اللقطه، شاد اللقطه، اش هاد ال niveau؟ العيون كاين هادشي، ماشي اي حاجة عطاينا المخرج يقولوا بسم الله. ولكن عاد عرفت علاش مشيتي للدراما. ما عنديش مع المرقه بالبصله والزبيب، ونهار الحد والطلعه ديال الحي الحساني مع جالس حدا البحر صراحة هكذا. بقيتيها في الكوميديا ويكتب لك شي واحد سكريبت ولا شي دير شي couple مع شي واحد اخر، دير شنو الكارثة بحال هكا. ما بين النويطات ديال رمضان هو واحد السيدة بغات تعطينا واحد الوصفة جديدة ما طيح على بال حتى شي واحد في المغرب، وصفه خطيرة جدا. طاجين بالحلوف على الطريقة السوسيه، كيجي شهوة منه. خليكم معنا باش تشوفوا الوصفة. طاجين ديال الحلوف عمري سمعتو سمعتو هاد العام. كسكس بالحلوف وزيت اركان كيجي شهوة منه. خليكم معنا تشوفوا الطريقة سهلة مهله. ملي كتجي تحقق كتلقى داكشي كلشي مبازي، ما كاين حتى شي حاجة. وانا لا دينية، من حقها تكون لا دينية، فهمتي؟ ما عندناش حنا شغلها مولها ولا كيصيفط لها في التيك توك سميتو بقيت عاقل شي حاجة الماجوسي. عيط لي ال FBI. مالك؟ وشنو هي الابتسامة؟ صيفطوا لها السبوعه ضحكوا علينا، راه ما كانش الابتسامة والله. ميرسي ابولو، ابولو ميرسي. طاجين بالحلوف الطريقة السوسيه، شوف ديك التمويه ديال الفش خاوية عامرة. طاجين يكون باش ما كان الطريقة المغربية السوسيه، باش ما بغيتي امازيغيه. احنا في المغرب كنديروه باللحم ولا بالدجاج، داكشي ما كيديروش المغاربة. احنا ما كنطيبوش الحلوف حيت حنا مجتمع اسلامي، حنا كنطيبو حاجة اللي قايلنا الله عز وجل حلال. يعني راه ماشي غريب شي نهار تلقى اللي خماهم صيفط وفا كاش. أرسل عبر وفا كاش مبلغا من المال لدعم هذه السيدة. أرسل الأسود والحمير والبغار في منصات التيك توك. نريد نشر الكفر والفسوق في بلاد المغرب، بلاد المسلمين، تبا لهم. نعم سيدي، غدا سنرسل لها المبلغ الذي قلت لنا. إنها سيدة لا دينية، نعرف حق المعرفة أنا وصديقي. إنها على ضمانتي، ستفعل ما لم يفعل إبليس في بلاد المغرب. نعم سيدي، نعم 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 كذلك. وعد إله قربلها مع واحد الشناق، واحد الشناق اللي ما تيكذبش ولكن كيذبح المواطن المغربي وخاصة في مدينة مراكش. واحد الشناق اللي دار الملايين كاع ما نفاش وما قالش لا في واحد البرنامج خلال التشناق. لهذا قررت باش نكون انا شناق في المدينة اللي انا فيها. تشنقت ما فيهاش الجهد ولكن فيها الطحين عباد الله، فيها الاموال beaucoup d'argent، من 3 دراهم 25 درهم. حتى راه عليمه صاحبي، حتى راه مشكلة، راه بيل جيتس. هو اللي عجبني كما قلت انا في مسيو الشناق، هو ما تيكذبش ولكن كيذبح. الا ما كيكذبش يعطينا statistiques ديال غير عام الربح ديالو. تصور الحوت كي تاخذ 3 دراهم 4 دراهم كيوصل عند المواطن ب 25 درهم. شكون اللي متضرر؟ انا اللي متضرر حيت هذا مازال كيطبل حدايا. شكون المتضرر؟ المواطن اللي كيبيعو. اما الشناق خالز ديال الفلوس، قال لك ماشي اي واحد يدخل السوق ديال السمك خص داكشي يدوز على يديهم، ماشي كل من هب ودب. لا ماشي المعلم وتسني التزام. المواطنين دراوش هما من هب ودب، اللي بغى يبيع ويشري خاص الوساطة. هادشي اللي كاين ولد الحاج، تهلا لي في راسك الشي الشناق. ما نساوش خوتنا اللي كياكلوا العصا وكيلعقوها، خوتنا احفاد القردة والخنازير كيتكرفسوا عليهم. العالم كامل معيد الا هم، العالم كامل دوز رمضان الا هم. دابا المشكلة شنو هي؟ كنت درت واحد الفيديو ما تقترحش في يوتيوب نهائيا ملي كتذكر هادوك بانو صح، فهمتي؟ كتذكر ولا كتذكر الرئيس ديالهم ولا كتذكر شي لعيبة كتقمع في يوتيوب، حيت هما اللي حاكمين la zone في يوتيوب. انا عندي قناة صغيرة و déjà غادي نتقمعك، وكانت عندي زعما كبيرة مكاينه افرشخ في عباد الله، surtout هما. عندي انا قناة صغيرة زعما، رغم ذلك كندير واحد المجهود. ولكن كنشوف دابا الناس اللي في الانترنت كلشي، يعني واحد 99.99% ما كاين حتى شي واحد كيهضر عليهم، عادي كلشي كيضرب الخبز، كلشي ضرب الطم، كلشي مصلحي لاقصى حد. ذكروهم اصاحبي، ذكروهم، خوتكم هادوك، ذكرهم، ما تخسر حتى شي حاجة. شنو غتخسر؟ ذكرهم اخويا. راه كتقمع يوتيوب، كتقمع، ولكن غادي تذكرهم بواحد الطريقة indirecte، غتذكر، غتدعم، غتدعم. كلشي كيضحك، كلشي اللي كيدير réaction كيضحك، واللي كي streamer كيخسر الهضرة، واللي كيتبوق في الانترنت، كلشي ما مسوقش. قليل اللي كيذكروا صافي. حنا تنهضر ال influenceurs، المؤثرين، ما عرفتش باش كيأثروا، المهم كيأثروا بالحاجة السلبية، زعما هذيك راه كاينه. قليل اللي كيأثر بالحاجة ايجابية اللي كتنفع الفرد والمجتمع. هادشي اللي كاين، وعيد مبارك ماشي سعيد. السلام عليكم ورحمة الله. العيد وأين فرحة رمضان وإخواننا يباتون كل يوم في غزة، فإن أفقرنا بالنسبة لفرد في غزة فوالله غني بنعم الله عز وجل. غزة يا غزة قلبي ليا نغزة، ملي كنشوف خوتي كيموتوا كل نهار، هذا ظلم هذا عار، مازال كنشوفو ناقصة طعم دنيا ولات عندي ناقصة، ملي كنشوف خوتي عايشين في الدمار ميتين بالجوع هذا عار، مازال كنشوفو أمي كنشوف شي دري مات كنحس بيه ولدي، حسبنا الله حسبنا. أمي كنشوف شي بنت كنحس بها بنتي، حسبنا الله حسبنا الله. أمي كنشوف شي دري مات كنحس بيه ولدي، حسبنا الله حسبنا. أمي كنشوف شي بنت كنحس بها بنتي، حسبنا.